يا أهل الصين، أي صيني سيعلم اللغة الصينية لأي أجنبي يحكم عليه بالموت، لأنه يسهل على الغرباء الدخول إلى أسرار الصين. في القرن 18 وتحديدا في عهد الإمبراطور شيانلونغ، إن كنت صينيا وتقف في أحد أسواق الإمبراطورية سيدب الهلع في قلبك عندما تسمع بهذا الفرمان الإمبراطوري لحظر تعليم الصينية. واليوم بعد 3 قرون ما عاد الحال هو الحال، فالصين ما عادت تكتفي بمعهد كونفوشيوس لتعليم اللغة الصينية للأجانب، بل تفتتح في كل 3 أيام معهدا لتعليم الصينية أو الماندرين حول العالم، مع تسهيل كتابة أبجدية صينية جديدة بالحرف اللاتيني تعرف باسم بينيان. كل هذا تهيئة للحظة التي ستكلل القفزة الصينية الهائلة عسكريا واقتصاديا وسياسيا، عندما تحكم بكين كل الكوكب وتصبح أمريكا وأوروبا مجرد قوى إقليمية هامشية. حينها يجب على الجميع تحدث لغة المارد الجديد الذي سيحكم الأرض، مع بروز توقعات تستند لحقائق وإحصاءات بأن الصين البلد الضخم بعدد سكانه الذي يقارب 1,500,000,000 نسمة، والشاسع بمساحته التي تقارب 10 ملايين كيلومتر مربع، يقفز قفزات هائلة ويتقدم بثبات يدهش الصينيين أنفسهم. ليبدو أن السؤال الذي يشغل بال البشرية ليست إن كانت الصين ستبتلع الأرض يوما ما، وإنما كيف ستحكم العالم وكيف سيكون شكل الأرض تحت سطوتها. وما هي العقلية الجديدة التي يمكن أن تهيمن بعد ذبول النجم الأمريكي؟ البشرية تعمل عند الصين. في أواسط عام 2021 حاول زعماء مجموعة السبع اتخاذ موقف موحد من الصين، فخرج التنين عن صمته لترد بكين بكلمات محددة. الأيام التي كانت تقرر فيها مجموعات صغيرة من الدول مصير العالم قد ولت. الدول الكبرى وعلى رأسها أمريكا كانت تعلم أن رد الصين ليس مجرد كلمات رنانة، بل تصور حقيقي في ذهن الصين لشكل العالم الذي ستديره بكين خلال أعوام قليلة. حينها عندما تحكم الصين العالم لن تحل محل الولايات المتحدة فقط كقوة عظمى رئيسية، بل ستعمل أيضا على تهميش أوروبا في المنظومة التاريخية، وتقلب أفكار العالم رأسا على عقب حول مفاهيم التقدم التكنولوجي والاقتصادي والديمقراطية. إذ إن اعتبار صعود الصين على أنه ظاهرة اقتصادية معزولة عن سياقها أعطى الغرب شعورا زائفا بالأمان بأن الصين بعيدة عن أن تكون قوة عظمى، لأنها ببساطة فتحت أبوابها للغرب وسمحت لاقتصاد السوق بالازدهار، مع تصدير البضائع إلى المستهلكين الأثرياء في الخارج. ليبدو أن ما غفل عنه الغرب وأمريكا أن الصين كانت الحضارة الأغنى والأكثر تقدما تكنولوجيا حتى القرن 18، لكنها فقدت هذه المكانة قبل 200 عام مع تفجر الثورة الصناعية في أوروبا، قبل أن يتفجر النمو الصيني مجددا وبسرعة هائلة وفق قواعد قديمة متجددة، بجعل النواة الثقافية الاقتصادية للبلاد تشبه الصين القديمة أكثر مما تشبه أوروبا الحديثة أو الولايات المتحدة، من خلال مراكمة الثروة باستغلال الغرب دون تبني أفكاره الأجنبية. والنتيجة تحويل الصين تدريجيا لقوة كبرى في قالبها الاقتصادي الريادي الخاص. ففي حين أصبح اليابانيون مشهورين بالجودة وضوابط التخزين، اكتسبت الصين سمعة تجارية من حيث السرعة والمرونة، فانتهجت شركاتها أسلوب تقديم منتجات جيدة بما يكفي ورخيصة بما يضمن بيعها، لتستسلم كبرى الشركات متعددة الجنسيات أمام شركات العملاق الصيني رويدا، حيث زوجت الصين بين قواعدها الاقتصادية القديمة وقواعد السوق الجديدة،
فكانت عرابة تداخل القطاعين العام والخاص معا بطرق أربكت الأمريكيين الذين اعتادوا على الفصل الصارم بين الحكومة والقطاع الخاص. فازدهرت ريادة الأعمال بقواعد منافسة شديدة وصارمة إلى جانب سلطات دولية مفرطة الحركة وكاملة الوجود لم تتنازل أبداً عن حقها في التدخل. ما يشي بأن الاقتصاد الذي سيسيطر على دول العالم مع أفول نجم أمريكا وصعود الصين هو اقتصاد السوق المنضبط من قبل سلطات صارمة تحدد قواعد اللعب وتترك اللاعبين يتنافسون تحت أعين النظم الحاكمة، مع تحويل كل البشر إلى عمال عند حكوماتهم وبالتالي عند الصين، ما يضمن أن تكون كل البشرية عمالة تحت الطلب لبناء مجد الصين حاكم الأرض الجديد، ما يتطلب صنع شكل جديد من علاقات الإنتاج بين الدول. للصين الكلمة الفصل فيه، سواء تعلق الأمر بدول تتحالف مع بكين أو تعاديها. خيانة ماركس ولون الهر. منذ ردح من الزمن وضع الحزب الشيوعي الحاكم في الصين أيديولوجيته الاشتراكية جانبا إلى حد كبير، مع انتهاج براغماتية تقوم على المذهب النفعي وتحقيق المصالح حتى لو تعارضت كليا مع أي نهج أو مبادئ تنتهجها الصين، وهي استراتيجية تلخصها عبارة قالها رجل نهضة الصين الرئيس الراحل دانغ شياوبينغ: إنه لا يهم أن يكون لون الهر أبيض أو أسود، وإنما المهم أن يأكل الفأر. ما أسس لاستحداث بكين نسخة حديثة من طريقة حكم سلالة الإمبراطورية عبر تنصيب القادة الشيوعيين حماة الوحدة الصينية بالداخل، وبالوقت ذاته عرابي اندماج كل العالم مع النموذج السياسي الصيني بالخارج، وفق ما بات يسميه البعض العولمة الصينية، تمهيدا لانقلاب في موازين النظام وتقدم الصين لتحتل مكانة الولايات المتحدة، لكن مع حكم العالم سياسيا وفق نهج جديد يقوم على عدم وجود أي عدو للصين حتى وإن لم يكن حليفها، من خلال استخدام القوة الناعمة والخشنة مع الدول، وتعزيز مكانة الصين عبر المساعدات السخية والمعونات اللامحدودة، وزيادة انتشار آلتها الثقافية والاعتماد على وسائل إعلامية جذابة، مع تأسيس علاقات مع كل النظم الحاكمة في الأرض تضمن سير هذه الأنظمة في فلك الرؤية السياسية الصينية من دون أدنى تدخل في السياسات الداخلية لأي دولة، لجانب الاحتفاظ بالتحالفات الحالية وتعزيزها مثل الحلف مع روسيا، وتكريس ضرورة اندماج الدول ذات الحدود المشتركة بما يقلل من عدد دول العالم ويسهل من مهمة الصين حكمها، من دون تأسيس أي عداء مع أمريكا وأوروبا شريطة الالتزام بالنسق الصيني الجديد القائم على استغلال الأخطاء التي وقعت فيها الولايات المتحدة كقوة عظمى تشن الحروب وتبطش بمن يتجرأ أن يقول لا بوجه واشنطن، مقابل الصين القوة الناعمة القريبة إلى وجدان الدول النامية، لكنها في الوقت ذاته تحمل العصا فقط لمن يفسد خططها لإدارة الأرض، خاصة وأنها ستقدم نفسها كمن أنقذ العالم من الجبروت الذي مارسته واشنطن، وفتح المقارنات بين ما ستقدمه لرفعة العالم وبين ما قدمته أمريكا من شعبوية وأنانية وطغيان للقيم الرأسمالية الفجة، رغم أن بكين ستسعى لكن بطرق سياسية قائمة على عصا العقاب وجزرة المكافأة، الحصول على مكاسب حتى لو أدى إلى توقيع أضرار بالعالم، مع فرض طابعها على كل شعوب الأرض من حيث نقص الحريات وتدهور الديمقراطيات، لكن مع ضمان عالم بصراعات أقل، واعتماد مبدأ البراغماتية النفعية بالتعامل مع كل دول العالم، ما يرى فيه الماركسيين انحرافا للصين عن الخط الماركسي الاشتراكي الشيوعي، إلا أن الصينيين يرون أن الذين يؤمنون بحرفية نص ماركس هم من ألد أعدائه وأكثرهم بعداً عن الماركسية،
لأنهم يقتلون أفكاره بتحجيرها، ويضربون مثلا بانهيار الاتحاد السوفيتي، بينما تقفز الصين لتسيد العالم. كما تدلل بكين على قرب تحول كل نظم العالم للعمل تحت أمرها، بالإعجاب الدائم بما حققته من معجزات وطفرات تنموية، بينما تسير الأمور في اتجاه معاناة الولايات المتحدة وكثير من الدول الغربية من كساد اقتصادي طويل، وما يصاحبه من كساد سياسي وربما أمني، في حين تبدو الصين أكثر قدرة على تجاوز هذه التحديات وصولا لعالم يعمل تحت الهيمنة الصينية، ويكرس من نظرية ديمقراطية صينية جديدة في العلاقات بين الدول، بدلا من ديمقراطية الولايات المتحدة التي تروج للديمقراطية داخل الدول. كما يبدو أن الغرب ما زال إلى حد اليوم غير قادر على فهم العقلية الصينية القائمة على عدم حب الصينيين للالتزام بالمعاهدات. فبحسب المنهج الصيني السياسي، المعاهدات والمواثيق ضد سنة الحياة المتغيرة، بينما التغيرات والتحولات هي جوهر الوجود. ما يشي بأن العالم حال سيطرت عليه الصين لن يؤمن بضرورة عقد معاهدات أو اتفاقيات ثابتة، بل ستحكم العلاقات بين الدول اتفاقيات ببنود مرنة يمكن تغييرها بتبدل الظروف والسياقات عملا بمفهوم التناغم والانسجام. علموا أبناءكم الصينية. يتغنى الصينيون بأن لا فضل للأبجدية الفينيقية على كتابة اللغة الصينية التي نبتت من تجربة الحضارة الصينية نفسها، فاللغة الصينية كتابة تصويرية وليست أبجدية أو صوتية، أي أن الكلمة الصينية لا تشير إلى صوت وإنما إلى معنى أو شكل. وتقول الأسطورة أن مخترع الكتابة الصينية استلهمها عبر ملاحظة آثار أقدام الطيور على التراب. ورغم الصعوبات التي تكتنف تعلم اللغة الصينية وصعوبة إتقانها، كونها تحتاج إلى ذاكرة بصرية قوية لا تحتاج لها بقية اللغات القائمة على الكتابة الأبجدية أو الصوتية، إلا أن كل تحركات الصين في هذا السياق تشي بأن بكين في طريقها لتعليم لغتها لكل سكان الأرض إن لزم الأمر. فالدولة التي كانت يوما تحكم بالموت على أي صيني يعلم لغتها إلى أجنبي، واعتبرت الكتابة التصويرية الصينية عامل حماية لها من ألاعيب الأغراب، قلبت اليوم كل المفاهيم عبر إنشاء معهد كونفوشيوس لتعليم اللغة الصينية للأجانب، مع نشر فروعه في كل أنحاء العالم. إذ تشير الإحصاءات إلى وجود حاجة لنحو 10,000 معلم لغة صينية في العالم سنوياً، إضافة إلى أن الصين تفتتح في كل 3 أيام معهداً لتعليم الصينية أو الماندارين. كما قامت الصين بتيسير تعليم اللغة الصينية عن طريق إنشاء كتابة أبجدية خاصة بها بالحرف اللاتيني وتعرف باسم بينيين، وهي منهجية تعليم ترافق عملية تعلم الكتابة الصينية التصويرية، تهدف من خلالها بكين لتوطين لغة الماندارين خارج حدود سلطانها اليوم إلى مناطق سلطانها المستهدفة في الغد، خاصة في أمريكا وأوروبا، مع حشد دعاية كبيرة للترويج للغة الصينية كونها اللغة الأم الأولى في عدد الناطقين بها، واللغة الحية الأقدم من حيث أعمار اللغات. أمريكا تتحسس رأسها. منذ نزلت روسيا عن عرش أعداء أمريكا، وسار الرئيس جو بايدن على درب سلفه دونالد ترامب في اعتبار بكين العدو الأول لواشنطن، تغيرت نظرة أمريكا والغرب عموما بشكل جوهري للصين، إذ لم تعد بكين مجرد حصان الجر الهادي للاقتصاد العالمي، بل باتت الآن أقرب من أي وقت مضى لإزاحة أمريكا عن عرش العالم. فواشنطن ترى الصينيين اليوم في الفضاء السيبراني وفي القطب الشمالي وفي إفريقيا، كما تراهم يستثمرون في بنية الغرب التحتية الأساسية، ليولى زمن كانت في عبارة صنع في الصين باعتبارها مجرد مزحة، إذ أن الصين لم تنجح فقط في تنمية اقتصادها دون التخلي عن سيادتها، بل وظفت مصادر قوتها
لتضمن عدم تكرار قرن الذل الذي تعرضت له على أيدي اليابان والقوى الغربية من قبل. فبينما كانت أمريكا تركز على الشرق الأوسط ومسارح الصراع بالعالم، ركزت الصين على تحديث قوتها العسكرية لتلحق بأمريكا عسكريا، بعد أن حققت طفرة مالية وتكنولوجية وصناعية وتجاوزتها اقتصاديا. ورغم أن الولايات المتحدة تمتلك رؤوسا نووية تزيد بأضعاف عما تمتلكه الصين، وسفن حربية ومقاتلات وحاملات طائرات وصواريخ أكثر من الصين، إلا أن غفلة أمريكا والغرب عن الصين جعلت معظم قواها العسكرية محاطة بالسرية، ما يعني أن الثقة الأمريكية بتحقيق تفوق عسكري على الصين غير مقرونة بأدلة فعلية. كما أن مراكز بحثية أمريكية باتت تتحدث عما تسميها كذبة أن جميع شعوب العالم تحسد الأمريكيين على النظام الديمقراطي الذي يتغنون به، وعلى شعارات حرية التعبير والديمقراطية وحقوق الإنسان، وهو ما تستثمر به الصين التي باتت تعلم أن تعويل إدارة بايدن على حشد تحالف دولي من الديمقراطيات الغربية للتصدي للصين ربما يكون أقرب للتفكير الحالم منه إلى الواقع، ضمن حقائق أن المصلحة هي التي تحكم علاقات الدول وليست الأيديولوجيات، ما يعني أن إحساس أمريكا بالتفوق العسكري قد يقودها لصدام عسكري منفرد مع الصين، في ظل يقين شبه مطلق لدى الأمريكيين أنهم لا يمكن أن ينهزموا أمام الصين، ما يمثل خطأ فادحا في حسابات القوة وجهلا كبيرا بطبيعة الخصم والمقومات التي يمتلكها. وحينها ستبدأ حقا حقبة حكم الصين للعالم وفق أسس جديدة تقوم على صراعات أقل ومعاهدات أقل ودول أقل وقوى بشرية أكثر تعمل عند الصين مقابل قوت يومها.